السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله أوقاتكم. اليوم طلعت الدجاجة الحمراء بثينة، هي وفروخها الزغار الحلوين ما شاء الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. اليوم طلعتها أول يوم، باعتبار اليوم حار ما شاء الله. اليوم بالشهر 15/1/2025، الجو جدا حار ما شاء الله، وأنا قاعد أشتغل بالبستان. شوفوني دا أقلم بالتين واجمع بيه حتى هاي اسوي دايات هنا ان شاء الله. وهذا التين دا اقلم بيه، فقلت خليني ما طول قدام عيني اشوفهم، على الاقل خاف واوي شي بزون. لا، الواوي ما يجي هسه، بس بزازين اكو. انا شفت اكثر من بزون اجى هنا، علما انه انا عندي اربعة بس كلهم طارن، ما بين باقوهن وما بين شو اسمه، مدري وين راحن. المهم خلي يروحن، الله وياهن. المهم هذن الحلوات هسه هنا موجودات يمي، جوز ساعدني ما شاء الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. طبعا وهذن ايضا طلعتهن، هذن اشتريتهن جدد، صار لي تقريبا اسبوع او يعني بهالحدود. هذني راتيات كتاكيت، بس يصحوا شامو، شامو، لا مو شامو، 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 ايش مدري يعني يصحوا لهن شامو. لحد الان ما اعرف، ما اميز ما بين الفحل والنثية. شي طلعن خليه طلعن، المهم انه يكبرن بخير وسلامة ان شاء الله، ويكبرن وما يصير بهن شي، لا مرض ولا شي لا سمح الله ان شاء الله تعالى. قالوا لي هذني خوش نوعية، بقت خوش نوعية طبيعية عاديات من هذن الهرات العادي، ما ادري بعد نوعية شنو، دولة شنو، قصدي اصلهن شنو، هل انه هنود، هندي، الماني، مدري وين، والله ما ادري. اويلي انا ذبيت شوية سم على شو اسمه هاي التين. هذني اجن يعني تركت الدنيا كلها، ما اجيت غير بس على السم. امشي بثينة، روح هناك، روح هناك، روح هناك، يلا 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 يلا، يلا امشي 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 امشي، خذ فروخك وروح هناك، يلا يلا روح هناك، روح هناك، خلينا نشتغل. هذا عروج، هاي وحدة كانت عرجة، وين هسه انا اميزها؟ هذا اللي دقتها برجلها، هاي كان اعرج، رجله اليمين رايحة الدور على اليمين، بس الحمد لله والشكر شوي شوية شو استعدل وقام يمشي عدل. هسه قمت بعد ما ميزه ما بين العربان، يلا الحمد لله. هسه انا مشكلة وقعت بيها، الا وهي، شوف هاي، الا وهي جدا حلوة هاي، وهي انه انا اريد اشتغل وطلعتهن عله على قلبي. زين انا شلون انتبه عليهن، انتبه على الشغل؟ والله بلوى. لا مو بلوى ان شاء الله. يلا خلي عيني عليهن دائما، اباوع عليهن، خاف يجيهن بزون، خاف شي، وان شاء الله ما يصير الا الخير ان شاء الله. تحياتي والسلام عليكم. طبعا بالمناسبة هذاك ابوهن وهذاك ابوهن، يعني الابيض والاحمر اثنيناتهم ابهاتهم. زين فما اعرف منو هسه اجى رادي يسوي له فد ملعوب، رادي شويه ينسق ويا بثينه، فانا طردته لان عندها وليدات صغار فريخات، فطردته. فهم دايخين هسه هذولاك، خليهم هيك احسن، خلينا ويا بالسليم مثل ما يقولون. تعالن عيني، تعالن هنا، تعال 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 تعال، يلا تحياتي وشكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.